هلا، وتعالوا اليوم نسوي معجنات أو بيتزا بعجينة جدا غريبة، اللي عايشين بألمانيا يعرفونها، اللي هي ال Laugenstange، موجودة بآلدي. أطلعها قبل وقت وأخليها على ورق الزبدة إلى أن تموع، بعدين أجي أفرشها شوية بإيدي وأضيف عليها خلطة اللحم، اللي هو لحم مثروم ويا شوية معجون الطماطة وملح وفلفل أسود، بعدين رشة جبن، وبس هيك ندخلها على الفرن. راح تطلع وياكم أسهل وأسرع معجنات أو بيتزا كلش طيبة. طبعا تقدرون تخلون بس جبن أو بس لحم أو تخلون الحشوة خضار، على حسب انتو شنو تحبون.